قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما نسمة المؤمن طائر يلعق في شجر الجنة حتى يرجع إلى جسده يوم يبعث. صحيح ابن ماجه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أم سلمة، لا تؤذوني في عائشة، فإني والله ما نزل علي الوحي وأنا في لحاف امرأة منكن غيرها. صحيح الإمام البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس، فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع. صحيح أبو داود. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وأول من ينشق عنه القبر، وأول شافع وأول مشفع. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث بها نفسه مات على شعبة من نفاق. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن اللعانين لا يكونون شهداء ولا شفعاء يوم القيامة. صحيح الإمام مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم ستفتحون مصر، وهي أرض يسمى فيها القراط، فإذا فتحتموها فأحسنوا إلى أهلها، فإن لهم ذمة ورحمة. رواه مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم أن رجل قال: والله لا يغفر الله لفلان، وإن الله تعالى قال: من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان، فإني قد غفرت لفلان وأحبطت عملك. الحديث رواه الإمام مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. الحديث عند الإمام البخاري رحمه الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيعجز أحدكم أن يقرأ في ليلة ثلث القرآن؟ قالوا: وكيف يقرأ ثلث القرآن؟ قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن. رواه مسلم. قال أحد الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم: أسألك مرافقتك في الجنة. قال: أو غير ذلك؟ قلت: هو ذلك. قال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. رواه الإمام مسلم. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنت حاول تحافظ على السنن الصلاة على قدر ما تستطيع. حاول تقيم الليل ولو بقصار السور. وممكن تصلي مثلا قيام الليل ركعتين في المسجد أو 4، وتيجي تكمل في البيت هم 11 ركعة بقصار السور. قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. يعني المهم. وبعدين مش قادر تقيمه آخر الليل، قيمه أول الليل بوضوء العشاء. صلي في المسجد بعد صلاة العشاء 4 ركعات، ركعتين وتعالى كمل في البيت. يبقى أنت كده قمت الليل، يبقى أنت كده أكثرت السجود لله عز وجل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن للمساجد أوتاد، الملائكة جلساءهم، إن غابوا يفتقدونهم، وإن مرضوا عادوهم، وإن كانوا في حاجة أعانوهم. صحيح الترغيب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الولد للفراش وللعاهر الحجر. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أنظر معسر أو وضع عنه أظله الله في ظله. صحيح مسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم أخف الناس صلاة على الناس، وأطول الناس صلاة لنفسه. صحيح الجامع. قال النبي صلى الله